السلام عليكم، اش اخباركم؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ بيتزا زوينة بزاف وجات لذيذة وهاشه. خديت هنايا ال force والفينو، ضروري من يكون مخلطين باش كتجي هشيشه وتجي مزيانه. درت ابزار، شوية ديال الزعتر، ملحه، خميره، واحد المعلقة ديال سنيده، وزدت شوية ديال الزيت وغادي نجمعها بالماء، وإلا كان الحليب مزيان حتى هو مزيان. صافي، غادي نعجن العجين مزيان وغنخليها تختمر واحد شويه، وغادي ناخذ واحد الكاس، غادي نطرب الكاس الكهربائي، غادي نحط المطيشه، شوية ديال البصله، ابزار، خرقوم عود، سكنجبير، شوية ديال الزعتر، تحميره، شوية ديال الثومه، شوية ديال الفلفله، وغادي نطحن كلشي وغادي نحطوهم على نار مهيله باش تعقد لينا داك la sauce باش نديرو على بيتزا. هنا غادي ناخذ البصله اللي مقطعه شرائح صغار بحال على هذا الشكل هذا باش تجي طيبة مزيان وتجي متشربه بلا ما غنديرو لا ماء. غنزيدو عليها الفلفله، الا كانت الفلفله مخلطه عندكم، يعني الالوان ديروا، انا متوفرة عندي غير هذه درتها. غادي نحطها هي مع شوية ديال الزعتر وشوية ديال الابزار والملحه ونخليهم باش تشحر ليا مزيان باش طيب. عاد غنحط على البيتزا من فوق. المطيشه ديالي ها هي عقادت، ولات على هذا الشكل، جات بنينه بزاف. صافي، غناخذ العجين اللي بعد ما اختمر، غادي نطلقو بالدلاك باش يكون رقيق، وغادي نحطو على صفيحه ديال الفرن وغنغطيه مرة اخرى بواحد البلاستيك، نخليه حتى تختمر مزيان عاوتاني. عاد فاش غادي نثقبها وغندير عليها الحشوه وغادي ندخلها الفران. بالنسبة للفرن غادي نشعل عليه من التحت والفوق لا، باش ما تحرقش لينا الحشوه من الفوق حتى يطيب بالصحة والراحة. ريغسيك نساول. سوليني ما دارك الا انا ونسلخ ساول. الاخبار نتعيري زريت نذلات نتدرت صافي تفدا ينسولي رانا يقول صغ العذاب خلا التيرا جيت ساغل هنا فات جيت القلب اوريالا ازنزي بدل سموني خفنك عود ليران الحيلة.